Bonsoir راح نكتبو F script، هكذا تكتب F script، F صغيرة هكذا، F script، F cursive هكذا هكذا. F cursive هكذا. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا، تبعوهم بزاف خطرات. هذه cursive F.